نقطة بس مهمة أوي حبيت أذكرها، مهمة جدا. كنت بتابع فيديو برضه، سبحان الله الحمد لله يعني، وكله من عند ربنا، وكله نعمة وفضل من عند ربنا، الحمد لله أحمد ربنا وأشكر فضله. كنت بدور على حاجة والله ما ليها علاقة، لكن فجأة بصيت بس كانت قريبة بشكل ما من مسألة الوقت بدل الضايع الفعلي. فلقيت فيديو لكابتن جمال غندور في بداية وجود ما يسمى التقنية دي، اللي هي ابتكار المداوي الحمد لله وفكرة المدوية. والكل يوم بالحمد لله احمد ربنا فضله بيتأكد تماما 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 ان هي فكرتي تماما بكل معاني الكلمة، واني مش عايز اقول مسروقة، مش عايز اقول مسروقة لكن نقول مقتبسة يا سيدي. ماشي، ولو ان الاتنين طبعا جرم بمعنى الكلمة، والاتنين يستحقوا طبعا يعني الامر القضائي والشق القضائي، لكن اوكي. ارجع بقى لجمال غندور. طلع كان في مع سيف زاهر في اون بعد يعني في اثناء البطوله، حسب التاريخ الموجود، يعني بعد الامر على طول. اوكي. وشرح القصه وقال حاجه مهمه جدا هرد عليها. قال لك اني انا التجربه دي عشان تتعمل صح، هو شرح طبعا التقنيه تعمل ازاي والكلام ده كله، او طبعا التقنيه دي مش مسميه خالص، هي مسميه ابتكار وفكره. قال ايه جمال غندور؟ قال لك ان عشان تتعمل صح وتثبت نجاحها، لازم ان يكون في حكم مختص بيها ويسمى الحكم الخامس، وهو فقط يكون منوط بيه الامر ده، ويكون الامر يبتعد عن مساله الحكم الرابع ان هو بيشجب او يعني مش مع ان الحكم الرابع هو اللي يعملها. حتى هو قال لك ساعتها الحكم الرابع هيوقف الناس ولا يعمل تغييرات ولا يعمل ايه ولا ايه، فكده هو مش هيكون مركز مع الامر ده. طبعا في فكرتي انا الحمد لله احمد ربنا واشكر فضله، ذكرت ان الاقدر بالامر ده هو حكم الرابع. تمام. وما كنتش وقتها اقسم بالله نهائيا اعرف نهائيا مين اللي هو ماسك الامر ده تقديريا. وهو طبعا اكدوا جمال غندور، اكدوا كل الحكام ان كانت الامر في حساب وتبادل ده وقتها تقديري، دلوقتي بقى فعلي. تمام. الحمد لله زي ما انا ذكرت واكدت تماما، وذكرت وقتها اخطاء فادحه في الامر ده، وقلت تقديريا دي كارثه بمعنى الكلمه، وبتهدر ضد الفير بلاي طبعا، وبيبقى الامر منوط، يعني الامر راجع ليه حاجه اسمها تقدير الحكم ورؤيه الحكم، اللي هي ممكن جدا تختلف من حكم لاخر حتى وبدي نفس المباراه. والامر كده بعد كده بيستتبعوا عدم عداله في المباريات، بيستتبعوا اهدار يعني عايز اقول فرصه لفرق ممكن جدا تفوز ببطولات كامله بسبب حكم شاف لا والله الوقت ده بدل ما يكون 5 بقى 3 مثلا، فما ينفعش الكلام ده نهائيا. لكن وقت أنا طبعا انا اتكلمت في فكرتي واكدت تماما انه اللي بياخد القرار هو الحكم اولا واخيرا، وهو اللي بيقوم بالدور كله، هو اللي بيعمل يعني يحدد الوقت بدل حسب رؤيته زي ما قالوا، او حسب ال يعني اللي هو شايفه، وهو اللي بيدي للحكم الرابع اعلن كذا. ده اللي كنت متعرف عليه. تمام. رجع هو بقى قال لك حسب التقنيه اني لا، الامر هيبقى بره الحكم الرابع تماما، وهيتعكس الامر، الحكم الرابع هو اللي هينفذ القرار ده، ينفذه على ارض الملعب، لكن هياخده من حكم حسب ما بيتقال انه حكم الرابع هو المسؤول. وانتقد الامر ده جمال غندور زي ما قلت الامر ده، وانه قال هو لازم يبقى في حكم للقصه دي. طبعا الاي فاب عمل ايه بعدها يا فندم؟ وكان بعدها بيفكروا، وطلع حتى كلنا كان في الامر ده اللي هو اقتبس فكرتي يعني. طلع قال لك ان هيبقى في بعض مساعده من حكم الفار، وبعد كده الاي فاب في شهر 3 قال لك لا، هيبقى منوط بالامر ده هو حكم الفار. حكام الفار هم المسؤولين عن الوقت بدل ده، مش الرابع، والرابع ممكن يبقى مساعد له. تمام. اي فحصل تعديل بالطريقه دي، لكن اساس الفكره كلنا ننفذها على انه الحكم الرابع هو الاساس، زي فكرتي بالملي وبحذافيرها. طيب ارجع بقى هنا وجمال غدور بقى ايه؟ لا مش عاجبه لا ده ولا ده ولا رابع ولا حكم فار، وعايز حكم اساسي للقصه دي. ارد على الاثنين بكل بساطه، يعني الامر ده برضو اثير جدا، فلازم ارد على الاثنين واثبت ان انا اصح الحمد لله كالعاده احمد ربنا واشكر فضله. واني لما بعمل فكره حتى لو بعملها في دقائق معدوده زي افكار كتير جدا وابتكارات عملتها، لكن الحمد لله احمد ربنا واشكر فضله بتطلع عايز اقول لكم انجح 1000 مره ومتكامله اكتر من افكار ايه بعض التعديلات. ما فيش افكار بالمعنى عملها الفيفا بجلاله قدره بكل هيئاته بمشتملاته بامكانياته الخرافيه بافراده اللي لا يعد له احصى جيش بحاله، وفي شهور بيقعدوا يعملوا فيها، وبتطلع فكرتي انا الافضل الحمد لله. فبكل بساطه نبدا الاول بمساله
الحكم فكرة جمال غندور الحكم الخامس. اولا هو اخذ الامر ده، هي مش حاجه، مش فكره بالمعنى، لا خالص، هي مجرد انه شيء، خد شيء من كرة اليد، لعبة بنتابعها كلنا، وهي اللي فيها الامر ده، حاجه اسمها وكرة السلة كمان بمعنى آخر، يعني الاثنين، لكن أكتر كرة السلة اللي هي يمكن بتميل أكتر للفكرة، يعني كرة السلة هي أكتر ميلا، أو هي اللي يعني فيها أكتر بكتير من كرة اليد في مسألة استخدام ستوب واتش دي اللي أنا قلته طبعا، والتعامل عن طريق إني اقفل الوقت مع كل توقف أيا كان. وده انا قلت ان برضو ضد الامر ده، وقلت لا، الامر ده كده هتتحول امر كره سله، ما ينفعش، وهتطول جدا جدا وقت المباريات، وده طبعا ليه مردود سلبي بكل المقاييس في امور معينه طبعا صحيه ورياضيه وكذا، والملل كمان. وعملت حلول برضو للنقطه دي الحمد لله. فقلت لا، التوقفات تكون بطريقه معينه ذكرتها بالتفصيل، وفي نفس الوقت يعني تعمل فير كامل بمعنى الكلمه، لانه خلي بالكم الفير هو عباره عن ايه، دي اللي لسه هرد عليها يا فندم، لان برضو كلنا قال نقطه انا ضدها تماما، وتثبت برضو الفرق العقلي الحمد لله. قال لك ان احنا الاول كنا بنعمل في الوقت بدل ضايع فكره انا نفسي ما كنتش اعرفها على فكره خالص، ولما عملت الفيديو بتاع الفكره بتاعتي المدويه ما كنتش اعرف النقطه دي، رغم اني اتكلمت عن حاجه زي كده، اللي هو حسيت او عايز اقول ان انا استبقت الحدث كمان. لكن كلنا في الحديث بتاعه اكد اللي انا قلته الحمد لله، احمد ربنا يشكر فضله، بعدها بشهور ان كانوا بيعملوا ايه في حاجه اسمها الاحتفال بالاهداف. كان بيعملوا ايه والاصابات، ان كانوا بيدوا حاجه اسمها وقت تقديري، يعني انه بيدي مثلا في احتفال الهدف يقول لك نص دقيقه مثلا او دقيقه، مش متذكر قوي، يقول لك دقيقه ونص، مش متذكر. وبعد كده ما بعد كده بيحتسب وقت بدل الضايع، برضه تاني يرجع رؤيه الحكم الساحه اللي انا قلته، اكيد انه خطا فادح انه يكون منوط بيه الوقت بدل الضايع. تمام، اذا كان جمال غندور بيقول لك الحكم رابع ومعترض عليه عشان يعني عنده مهمه ولا اتنين، يعني سوري يعني سهلين جدا، فما بالك بحكم اللي جوه الملعب المسؤول عن 300 مليون حاجه ومتابعه 300 مليون حاجه، هيبقى ازاي يقدر يدي وقت بدل؟ انا مش عارف ازاي يعني عملوا النقطه العجيبه دي في الفيفا، وده يدل على الفشل الذريع، وقعدت سنين طويله، يعني يا دوبك ما تمش اتخاذ امر اخر الا بعد ما انا طلعت وعملت فكرتي الحمد لله وتم اقتباسها او سرقتها. شوف بعد سنين طويله، عشرات السنين، والحكم المنوط بيه، الحكم حتى كان يطلع دايما المذيعين معلقين مباريات يقول لك الحكم الميقاتي الوحيد، الحكم هو الوحيد المسؤول عن مش عارف ايه، وانا كنت استغرب قوي ساعتها، حكم ايه يا عم ميقاتي وحيد؟ المهم يعني، فزي ما بقول آه، آه، طلع قال كودينا ان احتفال نص مش عارف دقيقه ولا دقيقه، ومش عارف الاصابات تاخد قد ايه. عملت حلول خرافيه للامر ده، غير الكلام اللي انا قلته كمان في الفيديو بتاعي المدوي بتاع فكرتي الوقت بدل ده الفعلي، انه قلت بكل بساطه لا، الاحتفال الاهداف لازم يحتسب من بدايته، من اول ما الكره تدخل الشباك، احسب حضرتك الوقت المهدر، لان بكل بساطه يا استاذنا هنا هو ده الفير بلاي بمعنى الكلمه، لان هل كل المباريات بيحرز فيها اهداف؟ لا طبعا، في مباريات بتنتهي 0-0، وفي مباريات بيحرز فيها 5 اهداف، مباريات بيحرز فيها هدف. تعالى اللي بيحرز فيها 5 اهداف، لو انت حضرتك بتقول اللي هو ما بعد النص دقيقه، وعلى فكره ده الامر ده برضو موجود هو بيقول انه موجود في التقنيه الحاليه، ما هو حابب بقى يجود، او حابب زي ما تقول كده ايه، يعني ما ياخدش فكرتي مليار في المية عشان ما تبقاش الدنيا مفتوحة قوي، فحب يعمل بعض التركات كده، منها النقطة دي، او يمكن هي الوحيدة تقريبا بس فاشلة تماما بكل بساطة، ان ده ضد مبدأ العدالة، واساس القصة العدالة، اوكي، واساس اللعبة كلها العدالة، واساس التحكيم العدالة، واساس وضعكم الحكم في الملعب هو العدالة، واساس القوانين كلها اللي عمالة اتعملت في البداية وعمالة تتطور هو العدالة، وغالبيتها طبعا كلها قوانين فاشله. لكن بكل بساطه حضرتك تعالى نحسبها دلوقتي، فرقتين بيلعبوا، فريق فرقتين احرزوا 5 اهداف في المباراه، وفي مباراه اخرى فيها فرقتين مثلا بيلعبوا وتم احراز هدف، حضرتك بتقول اني انا بنحسب فقط نص دقيقه او دقيقه، وبعد كده ما بعدها وقت بدل ضايع. تمام، تمام. طيب فرضنا انت حسبت ما بعدها ده بكل دقة، طيب النص دقيقة ولا الدقيقة دي اللي في الأول في 5 أهداف، ما يساوي حوالي لو بنتكلم في الدقيقة يعني 5 دقايق، وفي مباراة أخرى أحرز فيها هدف واحد فقط بدقيقة واحدة بس، ال4 دقايق دول ما بيعملوش فرق رهيب لفرق، ممكن فرق يتعلق مصيرها كاملا مش 4 دقايق بدقيقة واحدة، صح ولا غلط؟ هتقولي يعني عايز تقول ايه؟ بكل بساطه انت مش ذنبك اني احرز فيك هدف او انت احرزت هدف،
انت حضرتك لازم تحسب لي الوقت بدل، اسمه حتى اسمه كده، اسمه نفسه كده، وقت بدل ضائع. هل كان انت قبل ما بتبدا المباراه عامل حسابك ان هيحرز في المباراه دي 5 اهداف ولا 3 اهداف ولا هدفين، ولا ده شيء انت مش ما تعرفوش؟ فانت في حاله احراز الاهداف دي بتهدر وقت في احرازها او في الاحتفال بيها، انا اسف، لحد ما يتم الاستئناف اللعب. او حتى زي ما انت بتقول انت بتدي وقت تقديري نص دقيقه او دقيقه بس على سبيل المثال. طب ما دول هيفرقوا جدا في مباريات اخرى ممكن تنتهي بالتعادل، لكن فريق بيحاول وبيبذل كل جهده عشان يحرز اهداف وبيعمل خطوره كبيره جدا، وفي عرض الثلاث اربع دقائق دول ممكن جدا يجيبوا له بطوله. فهنا ضد تماما مبدأ الفير بكل بساطة، لأن أنت أهدرت هنا فريق ممكن جدا يكون بيحاول عشان يحرز أهداف، لكن أنت أهدرت له وقت. هو الوقت ده مهدر أصلا، الوقت ده المفروض يتم إضافته، لان انت ما تروح تحتفلي حتى لو نص دقيقه ولا دقيقه، انا مالي كفريق احرز فيا هدف، او حتى انا احرزت هدف بس محتاج اهداف اخرى، تمام، وانا في عرض ثواني زي ما قلت. فادي نقطه مهمه جدا. المهم ارجع بقى ليه، زي ما قلت الحكم مسألة الفار يساعد بكل بساطة يا فندم، أرد بكل بساطة، أو حتى الفار هو اللي يبقى مسؤول عن التقنية دي. وده برضو يمكن التعديل الآخر أو النقطة الأخرى اللي الأيفاب عملها، ما أعرفش هل هم برضو يمكن سمعوا بقى بأن أنا بدأت في تحرك قانوني مثلا فعايزين، لكن خلاص هو جذور الفكرة الأساسية وكل مشتملاتها اتخذت واتعملت فعليا في كأس العالم، فالأمر منتهي يعني. لكن أوكي زي ما بقول كنت الحكم الفار هو اللي يعمل الامر ده. طيب في مباريات ما فيهاش فار هتعمل فيها ايه؟ على سبيل المثال هتعمل بقى مباراه تقول لو فيها فار هو المسؤول عن وقت بدل الضايع، طب لما ما فيش فار يبقى الحكم الرابع؟ طب ما كده برضو ده تجاوز، لان ده كده ما فيهوش عداله، ده كده انت ما بتحددش لوائح واضحه من البدايه، تمام. طيب مباريات في الدوريات الضعيفه، دوري درجه تانية ولا تالتة ولا رابعه، او اللي امكانياتها محدوده اقصد يعني، او حتى دوريات درجه اولى اللي هي ممتاز في دول كتير جدا ما عندهمش امكانيات للفار خالص، هتعمل فيها ايه؟ مين اللي هيمسك الوقت بدل الضياع الفعلي؟ فشيء عجيب جدا. فادي مساله الفار. زائد النقطه كمان مهمه، حتى لو حكم الفار موجود انت بتقول انه هو اللي يبقى المسؤول، طب هو يفرق يعني الحكم الرابع؟ بالعكس انا عايز اقول لك ان المهام المنوط بيها الحكم الفار اقوى واهم من حكم الرابع، نتكلم بمنتهى الامان. الحكم المنوط به الحكم الفار متابعه دقيقه لكل ما يحدث في الملعب، لان الفار مسؤول عن 4 حالات فقط بيتدخل فيها، وانا قلت ان انا ضد ده تماما، والمفروض الفار يتم استغلاله بشكل اكتر شويه او اكتر كتير في امور مهمه للغايه. لكن حتى في ال4 امور دول انت معرض في مباراه ان انت ممكن جدا تبقى تدخل كتير وتبقى يعني بتتابع بشكل كبير جدا. فهل انت ساعتها وانت بتتدخل في حالات هتبقى عندك وقت والقدره كمان تظبط الوقت بدل الضايع؟ لا طبعا، هتحصل تضاربات كتير جدا لان انت مركز جدا في حاله، لان الحاله دي طبعا تبقى ممكن جدا تعمل لك مشاكل كبيره على المستوى الاعلامي، بالذات لو فرق جماهيريه او بطوله كبيره، مركز بشكل صعب جدا، عندك حاله توتر، عندك حاله قلق من الامر ده طبيعي مثلا، او يعني بيحصل في احداث كتير. فانت هتركز ازاي في حاجه مهمه جدا زي الوقت بدل الضايع؟ لا طبعا، لان حتى مثلا الشعب يقول لك صاحب بالين كذاب يعني، تمام، او يعني ما بيركزش قوي في الاثنين، فالامر اصعب. لكن الحكم الرابع، وده رد بقى على جمال غندور، بيقول لك هيبقى بيوقف الناس وبيعمل تغييرات. حتى لو بيعمل ده يا كابتن جمال، ايه الصعوبه ان انت حضرتك في ستوب واتش في ايدك ما بتسيبوش من ايدك؟ بكل بساطه اي توقف تك دوست خلاص تمام، اشتغل ستوب واتش، اشتغل اللعب تك قفلت، تمام. ادي بكل بساطه. حتى لو بتعمل تغيير، انا جاي بعمل تغيير، طيب يلا انا رايح على الملعب خلاص والستوب واتش في ايدي، ساعه صغننه جدا في ايدي، وانا خلاص رايح على الملعب، واول ما شاورت للحكم فصفر لي صفر الحكم، قمت تك دايس اوكي ورفعت اللوحه، حصل التغيير، خلص التغيير ونزل اللاعب الاخر، قمت دايس تك بسرعه وقمت راجع تاني، انتهى الموضوع. حته بقى وقف الناس، وناس مين اللي وقفهم؟ النظام ايه اللي انا هعمله بره؟ ومش المفروض في مراقب؟ مش المفترض في مراقب هو المسؤول عن امور زي كده؟ الحكم الرابع ممكن ان هو يقف في مشاحنات مشاكل كلام من ده، يقف مثلا لو حصل مشكله ما يوازن الامر مثلا على سبيل المثال. ولكن سؤال، المشاحنات دي
لما بتحصل، وقلت حلول فظيعه للامر ده طبعا الحمد لله، يعني تقفل الباب تماما على الامر ده. ما انا لما يا فندم انا لما عملت الفكره وقلت الحكم الرابع بالتوازي جنب ده، انا سهلت له الدنيا تماما، سهلت له المهام جدا. لان بكل بساطه المهام اللي هو بيقوم بيها بقت في امور انا وضعتها من حلول وتطويرات وابتكارات يعني تخلي الامر سلس وسهل جدا. فالحكم الرابع هنا بالبلدي مش هيبقى ليه شغلانه. فليه ما نستفدش بيه؟ ليه ما نستفدش؟ لانه بيكون حكم كمان حسب ما يعني بيبقى حكم ساحه، وحكم بيبقى حكم مميز، او حكم يعني بدرايه جيده، افضل من حكم الفار كمان. تمام، لانه بيكون حتى اقوى في او عنده درايه اكتر. الحكم الرابع بالذات بيتحط بيبقى حكم ساحه، لانه معرض حكم انه يدير مباراه في حاله اصابه الحكم الاساسي. فدي نقطه مهمه جدا. تمام. فالافضل بكل المقاييس هو الحكم الرابع بكل المقاييس، طبعا في ظل ان تطبيق كمان الحلول البسيطه ده عملتها، حلول رائعه جدا، والابتكارات والافكار اللي عملتها لفرض النظام والانضباط ومعرفه من يخرج على الدص، وبدون حتى تدخل الحكم الرابع. الامر بسيط جدا، خلاص عملت ردع كامل، كل واحد هيقعد عارف يحترم نفسه تماما، وعارف مكانه فين، الامور هتختلف تماما يا فندم. يبقى تقدر تستفيد بكل شخص في مكانه الطبيعي. اوكي طيب، اجي الكابتن جمال غندور، خلاص رديت في مساله الحكم الرابع والخامس، لكن اجي بقى الكابتن جمال غندور او سوري الليفار، اجي مساله الحكم الخامس. وحضرتك لما تجيب حكم خامس، هي مش دي تكلفه؟ تكلفه عشان تجيب حكم فقط مسؤول عن النقطه دي. طيب هتجيب حكم هيبقى مسؤول فقط عن النقطه دي، يبقى هنا التكلفه لحكم هيجي في المباريات. ارجع تاني مباريات انا اسف يعني يعني اللي على قد الحال قوي، الدوريات الادنى، بالذات في الدول برضو اللي امكانياتها محدوده للغايه. فحضرتك انت مضطر هنا بتزود الجانب المادي، وانت اصلا بتعاني من مشاكل كبيره جدا في الامر ده. يعني في مباريات كتير جدا ما بتجيش حتى عربيه اسعاف فيها، اللي هي سوري ايجارها في المباراه ما يعني ما يجيش حاجه. في مباريات كتير جدا انت بتصورها بكاميرا واحده، بتصور ساعات بكاميرا موبايل، مش قادر تجيب كاميرا. تمام. حد يقول يعني انت اكتر حد بتقول ان العداله هي اهم حاجه، وان انت بالعكس انت لو هتخلي فريق يدفع لك يدفع زياده اكتر شويه لكن يرسي العداله بمعنى الكلمه، وجود حكم خامس هيفرق جدا مثلا في حته انه يكون مسؤول عن ستوب الوقت بدل الضايع، فهيفرق جدا. هقول لك اقول لك ارد اقول لحضرتك لما ما يكونش في بدايل يا فندم، او تكون البدايل مش على نفس المستوى. تمام، ادي نقطه كمان. هو الحكم الخامس نفسه اللي انت بتقول هيبقى موجود، مش وارد هو كمان يغلط؟ مش وارد ان حاله تحصل ويسهو عنها او ما ياخدش باله منها؟ مش وارد انه يخطئ؟ يبقى في كل الاحوال سواء رابع او خامس، ما هو وارد يحصل مع الامر ده. وارد اني انا مثلا اتشغل بحاجه، حاجه تاخد عيني، ويكون في نفس الوقت في توقف في الملعب ما اخدش بالي منه. توقف مش اي توقف طبعا زي ما ذكرت، توقف اللي يستدعي ان انا اوقف ستوب واتش. تمام. طيب الحل هنا ايه؟ الحل انا عملته قبل كده، ممكن اكون ما ذكرتوش، اعتقد في الفكره دي ممكن اكون ذكرته، لا مش متذكر قوي، لكن عملته في فكره اخرى كانت رائعه جدا، اللي يكون في حاجه اسمها حكم المنزل. هو مش المنزل بالمعنى، لا هو يعني حسب المسمى هوم ريفري، اتش ار هوم ريفري، اللي هو حكم المنزل. هو مش حكم منزل، انا بدي بقول المنزل اقصد بيه حكم في مكان ممكن ما يكونش منزل، يعني ممكن يكون في مكان مختص مقفول، مركز جدا جدا جدا، قاعد لوحده بيشاهد المباريات او المباراه يعني لوحده بشكل صحيح، مركز تماما فيه بعيد عن اي مؤثرات. لا ده بيفرق جدا جدا، لان ده بقى بيراجع كل حاجه، كل حاجه، مسؤول عن كل حاجه، ومن ضمن مساله الوقت بدل ضايع الفعل. فالحكم ده يا فندم اولا بيكون حكم قديم، ما يعني مش حكم حالي، لا حكم يكون من الحكام نستفيد بيهم، الحكام اللي انهوا يعني خدمتهم في كرة القدم، يعني كحكم ساحة، نستفيد بامكانياتهم وقدراتهم في حاجة زي كده. حاجه ايه المشكله انه يكون حكم قاعد للامر ده، زي المراقبين اللي انتوا بتجيبوهم اللي معاه، يعني انا اسف لفظا ما بتستفيدوش اي حاجه بينهم، وما بيكونش لهم شغلانه واضحه، لا ده شغلانته واضحه بكل وضوح، مراقب لكل ما يخص المباراه. وكمان فوق ده كله بيساعد في الفار، يعني هيكون حكم زياده في الفار، عشان زي ما قلنا قبل كده التصويت، ودي فكره اخرى انا عملتها خرافيه لتطوير الفار وقفل الباب تبع لاي مشاكل في الفار. تمام. فيبقى الحكم ده يبقى ليه مهام مهمه جدا ومتعدده يا فندم، انه يراقب الوقت بدل الضايع بكل بساطه، يبقى سهل عليه يعمل ده. يراقب الاحداث اللي بتحصل، يراقب كمان احداث فنيه، ويراقب كمان حتى احداث الفار. تمام، امور كده، ويكون ليه دور استشاري لكن فعلي وفعال، لانه يكون ليه صوت
زي ما قلت قبل كده. لكن في الوقت بدل الضايع الفعلي لقى في خلل معين، لقى ساعته اختلفت عن الحكم الاساسي، مش اللي هو حكم يعني الرابع اللي ماسك القصه، مش هيبلغ حكم الساحه، لا هيبلغ الحكم الرابع. هيبقى فيه زي تواصل ما بينه وما بين الحكم الرابع بالتحديد وحكام الفار، تواصل مع الاثنين، حكام الفار وحكم الرابع، لكن مش تواصل مع حكام الساحه. اللي يتواصل مع حكام الساحه هو الحكام الاخرين، اللي هو الرابع والفار والحكام المساعدين. تمام. فهو تواصله مع المجموعه دي يعمل ايه يا فندم؟ والله في لا ده انا اكتشفت ان الحكم الرابع لما ادى الوقت، لا في حاجه مش طبيعيه، ده في خلل في دقيقه، لا خلل في قد كده. فعلى طول، وطبعا انا متاكد من الكلام ده، فاوتوماتيك او متصل او باعت للحكم الرابع انت اخطات الوقت الفعلي يا حكم يا رابع قد كده. تمام. وانا متاكد من ده. تمام. فهنا في الحاله دي بيبدا يعني في خلال ثواني معدوده النقاش. هو طبعا بيكون اللي بيكون ليه المردود او الكلمه النهائيه هو الحكم ده، لان الحكم ده في وضع افضل يسمح له انه يتابع بشكل اكتر شويه او افضل شويه، لانه مش ما فيش مؤثرات جوه الملعب. خلوا بالكم المؤثرات دي بتفرق برضه، دوشه، مشاكل بتحصل من جماهير، قلق. ما هو الحكم الخامس انت بتتكلم عليه ده، طب ما هو الحكم الخامس ما نفس المؤثرات بتاثر عليه انه هيكون في الملعب. مؤثرات ممكن جماهير، مشاحنات، مشاكل، حصل اي حاجه، توقفات، فالحكم الخامس ممكن يتاثر برضه نفس القصه. لكن حكم الاتش ار، الحكم الهوم ريفري او ريفري هوم ايا كان، ار اتش ايا كان المسمى، تمام، الحكم ده قاعد بعيد عن المؤثرات، زائد انه شايف الامور بشكل افضل برؤيه احسن. في كمان يعني حته زي ما قلت البعد عن المؤثر موجود بشكل كامل، فدي هتفرق جدا. فهنا لا اكلم، فهنا انت يا حكم يا رابع اديت مثلا 5، لا الوقت المفروض 5:30، 5:32 وهكذا. فنقرب وخلوا بالكم كمان دي نقطة كمان مهمة جدا ما حدش خد باله منها على فكرة، مسألة ومحدش اتكلم عنها خالص. دلوقتي الوقت بدأ ضايع اتحسب في ستوب واتش زي ما قلنا، ادى مثلا 6 دقايق و16 ثانية. طيب هيتحسب ايه؟ ففي ناس هتقول لك لا نقرب للي تحت اللي هو 6 دقايق، فال 16 ثانية تم اهدارهم. ال 16 ثانية دول ممكن جدا يعملوا فرق كبير. طيب نقول مش مشكلة خلاص، طب 6 دقايق و29 ثانية اللي تعمل ايه؟ طيب 6 دقايق و30 ثانية يتعمل ايه؟ محدش رد على السؤال ده خالص. 6 دقايق و50 ثانية هيقول لك ساعتها يبقوا 7. محدش فكر دي اللي يجرى فيها؟ لا عندي الحل على فكرة، ودي خليها فكرة لوحدها ان شاء الله باذن الله. ده شيء ما حدش ابدا اثار ولا اتكلم فيه نهائيا حسب متابعتي يعني طول الفتره اللي فاتت ما حدش اتكلم ابدا في الامر ده. اوكي، ودي نقطه خطيره جدا جدا جدا، واقول لكم الحلول ليها برضو فكره رائعه جدا انتظروها مدويه للامر ده. لكن ارجع تاني واقول ان هنا الرؤيه هتكون لمين؟ الحكم الرابع اهو بيحسب حسب قد كده. تمام. وخلوا بالكم هيبقى الفار برضو عشان برضو يبقى نحسم الامور، حكم الفار هيبقى برضو عنده الجزئيه دي، بس مش الفار الرئيسي. خلوا بالكم متات حكام فار في منهم حكم بيساعد، المساعد ده هو اللي يمسك القصه دي مع الحكم الرابع. تمام. لكن ما يكونش هو الاساس، لان قلنا في مباريات كتير جدا ما فيهاش فار. اوكي، لكن مباراه الفار هيبقى هو موجود معاه. طيب هنا ليه بقى يا فندم؟ لان هيجي الحكم هوم فري هيجي يقول لك لا انت في خطأ، انت لما رفعت 5 دقايق، لا الوقت المفروض يكون اكتر، المفروض يبقى 6، المفروض يبقى 7، في اخطاء حصلت. ساعتها عشان لا بيقول لك لا متمسك برأيي، وده يقول لك انا متمسك برأيي. الكلام ده كله يحصل في ايه؟ في ثواني معدودة، يعني في خلال بالظبط في يعني هو الرفع بيكون امتى؟ هترفع قبل مباشرة، يعني بالظبط الوقت خلاص دخلنا 9 سوري اللي هو 44 و30 ثانية، هتدي إشارة للحكم الأساسي اوكي في الايربيس طبعا، او ترفع كمان، وهتدي إشارة برضو للمسؤولين عن عربية البث عشان تحط التوقيت زي أي مباراة محترمة يعني. تمام. فهتقول الكلام ده هيكون قبل النهاية ب20 ثانية بالظبط. يا حكم، ايوه يا حكم الوقت بدأ ضايع كذا، وتقوم قايم رافع بحيث انت ايه يبدا الوقت بدأ ضايع بالظبط مع بدايه نهايه الشوط الفعلي. تمام. طيب انا لقيت كحكم لقيت ان في خطأ،
وطبعا الكلام ده بيكون برضو بالتوازي مع حكم الفار، ان الفار اي حكم فار انا اديت 7 دقايق، اي حكم فار تمام، او الحكم هو التالت يعني المساعد، ايوه تمام اوكي، فاجي ارفع ابص الاقي الهوم بتاعي بيكلمني لا انت اديت لي 7 المفروض 8. حضرتك متاكد؟ ايوه متاكد، انا حاسب بالظبط. طب بس انا شايف 7. طيب نعمل تصويت يا جماعه يا حكم الفار، انا شايف 7، الحكم الهوم بيقول 8، انت شايف ايه؟ ف7 خلاص هي 7. تمام عرفتوا بقى؟ فدي نقطه مهمه جدا جدا. كل الكلام ده بيدور في ايه؟ في 30 ثانيه في الاول، مش محتاج اكتر من كده، في 30 ثانيه الاولانيه. طيب فردنا لا ان تم، لا في تعديل فعلا عن اللي اتعمل، سهل جدا. يا حكم ايوه ايوه يا حكم، الوقت الفعلي هيزيد دقيقه، في دقيقه لا في حصل خطا هيزيد دقيقه، طبعا عن طريق الايه التواصل زي ما قلنا. اوكي طيب فردنا مباراه ما فيهاش التواصل الاربيز اللي هو التواصل ما بين الحكام والشغل، الشغل اللي هو ايه اليدوي ده، سهله، سهله جدا. بتبلغ الاقرب المساعد ليك، انت بتروح للمساعد الاقرب تمام، وبتبلغه بالامر ده بحيث انه بيشاور الحكم، ممكن يوقف اللعب سهل جدا، ممكن يوقف اللعب اثناء المباراه سهله جدا. وطبعا ده بيتضاف طبعا، يعني توقيف اللعب ده لما الحكم يروح له بيوقفه بيقول له في كذا حصل كذا. طبعا ده في الوقت اللي ما فيهاش تواصل بالايربيس، طبعا بيكون في الدوريات اللي تحت شويه يعني، او اللي عندها امكانيات محدوده للغايه، او الهواء والكلام ده. تمام، فبتوصل له الامر ده بياخد قد ايه منك؟ 10 ثواني 15 ثانيه، بتضيفه سهله جدا. فبيتم تمرينه بيضيفهم، تعالى بيشاور له، بيرفع الرايه، بيروح له ايوه في ايه، والله تم ابلاغي من الحكم الرابع انه خلاص كلمه الحكم الرابع دي يبقى خلاص هو الامر منتهي وتم التصويت عليه وكل حاجه، ان في خطا وان ترفع 5 دقائق، او هم المفروض 6 او المفروض 4 او ايا كان. ادي بكل بساطه يبقى كده عداله كامله. وارجع تاني مساله الكسور مهمه للغايه، هعمل لكم فكره مدويه ليها ان شاء الله. تمام، فادي ده بقى اللي يطبق فعلا الامر ده بكل معاني الكلمه، بشكل صحيح، بشكل مظبوط، بشكل فيه عداله كامله، بشكل ما فيهوش اي اهدار لاي حقوق لاي نادي. فادي بكل بساطه يعني. فدي نقطه مهمه جدا، وحلقه سريعه جدا تكويه حبيت اتكلم عنها واوضحها تماما في الامر ده. و يعني اخليها بقى زي جزء لوحده او حلقه لوحدها زي ما قلت، لان انا كنت يعني حابب ان انا اتكلم عنها في الحلقه اللي انا اتكلمت فيها عن مساله الحمد لله الادله الجديده اللي ظهرت لاثبات حقوقي الحمد لله في الامر في الامر ده في الوقت البديل الفعلي. وانتظروا باذن الله باذن الله قريبا جدا الابتكار بتاعي لاقامه كاس العالم كل 3 سنوات، بجد افكار رائعه خرافيه اتعملت الحمد لله من داخله في سنتين واكتر اهو. وللاسف تم اخذ هذا الامر، وانفانتينو نفسه عمل مؤتمر صحفي وتبنى وقال ان دي فكرته، والمؤتمر موجود كان على هامش كاس العالم او قبله حاجه زي كده. وطبعا طلعت وقتها واثبتت بالادله الكامله، واكدت في حلقه عملتها ان الفكره بتاعتي انا والابتكار خاص بيا انا تماما. ووقف الامر شويه وما حدش اتكلم عنه الفتره اللي فاتت، معرفش الاسباب، يمكن بقى خاف ولا حاجه، المهم. لكن ده ان شاء الله باذن الله بعد ما اخلص، او يمكن بالتوازي مع قضيه وقت بدل الفعلي باذن الله، هيبقى الامر ده برضه يتم اثباته كاملا، ان الفكره كامله والحقوق كامله ليا باذن الله، وهتتنفذ واثق تماما، لان هي رائعه، فكره مدويه، وهي الافضل والاقدر، الاقدر والاجدى تماما عن مساله ال4 سنين والسنتين. وطبعا مش عشان هي مسألة 3 سنين، لا طبعا، لأن فيهم مميزات كبيرة جدا وتلافيت كل العيوب وكل المشاكل اللي ممكن تحصل من سنتين وال4 سنين. والحلقة موجودة وارجعوا لها طبعا. عموما ده كل حاجة، وأشوفكم إن شاء الله في حلقات قادمة بإذن الله، وانتظروا مفاجآت خرافية بإذن الله الفترة اللي جاية.